الحمد لله على السلامة. حبيبي الله يسلمك. المنتخب العراقي فاز ثلاث لعبات. نعم. منو ماكل يمك فلافل؟ منو مكثر له بالعنبه؟ حبيب قلبي ايمن داريته ما اشوف شلون صار. ايه. وراح اجيب له خلطه وارجع لهم، انا ارجع لهم يعني. ان شاء الله راح ارجع لهم ترجع. هاي اللعبة ان شاء الله، بس رجعت انا منطر يعني شوية، تدري قلت لكم انا جاني مولود وعفته وصاير شوية بعد المستشفى. رجعت على مودي، انا ما اعرف المنتخب. ان شاء الله. المنتخب قلبه واحنا مساندينه بكل مكان. يعني هسه بس ايمن ماكل يمك فلافل؟ ايمن ومحضر البايش شوي هذني الايام، شوية بايش طاف عندي. وعلي لازم جاسم. أشغله. ها؟ وعلي جاسم. علي جاسم لا عوف بعد ما اقدر له. زين والمحترفين زيدان اقبال ذولا ما ياكلون فلافل؟ وين ذولا كله كنتاكي. روح على ابو الحسن نهار نهارك. بالتوفيق كابتن، تحياتي بالتوفيق. تحياتي لك.